بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء وصفوة المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أيها المستمع الكريم، الإسلام هو رسالة الله إلى خلقه تقوم على الوسطية واليسر. وحديثي إليكم اليوم عن التطبيق العملي لخلق الوسطية واليسر، هذه القيمة التي تساعد المسلم وتساعد كل إنسان على أن يكمل رحلة حياته بنجاح، بعيداً عن الضغوط النفسية والثقل في القيام بالواجبات والطاعات. أتناول هذا معكم تحت عنوان جميل، عنوان هو من بركات شهر رمضان. رمضان تدريب على الوسطية والتيسير. عندما نفهم مصطلح ومفهوم وقيمة الوسطية والتيسير على أنها أداء الشيء بعيداً عن الإفراط والتفريط، والتيسير أداء الشيء بتقبل وراحة نفسية ترزق الإنسان الهمة على أن يكمل مسيرته في العمل الذي يريده. ونحن عندما نتأمل شهر رمضان نجد أن الله سبحانه وتعالى جعله مدرسة يتدرب فيها المسلم الصائم على حقائق الوسطية وحقائق اليسر والتيسير. القرآن الكريم تحدث عن أركان الإسلام الخمس، ومع ذلك نجد أن القرآن الكريم عندما تحدث عن ركن الصيام وواجب الصيام وفريضة الصيام قرنها مبينا العلة في الطريقة التي شرع الله بها الصيام، والغاية والقصد والمقاصد الشرعية والإنسانية من هذا المنهج. هذا المنهج جاء في قول الله تبارك وتعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، والغاية والمقصد ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. تعالوا بنا ندخل مدرسة الوسطية واليسر. هذه المدرسة فيها منهجان. المنهج الأول هو التدريب من خلال الواجبات والفرائض، والمنهج الثاني هو التدريب من خلال تحفيز الهمم والمشاركة في الخيرات. وهناك منهج ثالث احتياطي هو الوسطية واليسر في معالجة الأعذار والمشاكل التي قد يراها البعض مشاكل، والتي قد تطرأ للصائم أو تحدث منه. إذا تأملنا في الواجبات نجد أن الصيام هو الركن، وأنه هو الواجب، وأنه هو الفريضة. نجد أن الله سبحانه وتعالى جعل وقت الصيام محددا،
يرتبط بأذان الفجر إلى أذان المغرب، وهذا من اليسر والوسطية، أن الله لم يجعل الصيام طيلة اليوم أو أياما كثيرة متواصلة، أو لم يمنع الصائم عن طعام بعينه أو عما فيه الروح كما يقال لمدة أسبوع أو شهر أو شهرين أو أكثر أو أقل. يقول الله تبارك وتعالى وهو يبين هذا اليسر عندما يقول: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ذكر هذا النص القرآني حدود الصيام الزمانية، الوقت، ذكره أنه من الفجر إلى المغرب، فهذا من التيسير. ولو أننا بحثنا القضية بحثا علميا وأردنا أن نعرف فضل الله علينا في هذا اليسر وفي هذه الوسطية، فعلينا أن نرجع إلى سبب نزول هذه الآيات المباركات، لأن الصيام في بداية مشروعيته كان يبدأ وقت الصيام من صلاة العشاء إلى اليوم الثاني. إذا جاء اليوم الثاني في أذان المغرب أفطر الإنسان، أما الامتناع فإنه يبدأ إما بصلاة العشاء وإما بنوم الإنسان. هكذا إذا نام الإنسان بعد طعام الإفطار فإن النساء محرمات عليه وإن الطعام محرم عليه إلى أذان المغرب في اليوم الثاني. فكان من رحمة الله تبارك وتعالى ومن يسر الله تبارك وتعالى أنه استجاب لحاجة الإنسان، وهذا هو عين اليسر. إذن فاليسر جاء مناسبا للطبيعة البشرية، واليسر جاء من باب أن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها. والله سبحانه وتعالى من الممكن أن يفرض الصيام من أول مرة على هيئته التي نصومها الآن، ولكن حتى يتمتع المسلم وحتى يشعر المسلم وحتى يعرف المسلم فضل الله عليه ورحمة الله به وقدر وقيمة التيسير واليسر والوسطية، فلا بد أن تظهر نتيجة التجربة. نتيجة التجربة أن الصحابة لما صاموا من أذان العشاء أو من وقت نومهم وقعوا في حرج كثير، وكان ممن وقع في هذا الحرج عمر بن الخطاب وأبي بن كعب وغيرهم كثير من الصحابة. منهم من قام من نومه فأكل، ومنهم من جامع بعد أن نام، ومن ثم ذهبوا إلى الرسول الأعظم والنبي الأكرم وقدموا لهم ما نزل بهم من مشاكل، فاستجابت السماء واستجاب الرحمن الرحيم وجعل الصيام أنه من أذان الفجر إلى أذان المغرب. تلك رحمة وتلك علامة من علامات الوسطية واليسر التي جاءت مدرسة الصيام لكي تقول للصائم: تنبه، ادرس جيدا أن الله شرع لك ما فيه التيسير لك. إذا انتقلنا إلى نقطة أخرى وهي نقطة مهمة، هي أن من اليسر أن الله شرع السحور، من اليسر على الصائم، ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. فما بالنا لو كان الصيام من أذان العشاء أو من وقت نوم الإنسان
إلى أذان المغرب في اليوم الثاني. ولذلك كان من سبب نزول هذه الآيات أن زوجة رجل من الصحابة أخبرت عنه أنه نام ولم يأكل إذ هي لم تجد له طعاما، وعندما ذهبت لتبحث عن الطعام عادت فوجدته نائما فتركته، فقام وذهب إلى عمله في اليوم الثاني فوقع مغشيا عليه، فحكي الموقف لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاستجاب الرحمن الرحيم وشرع لنا الوسطية واليسر. ومن المعالم كذلك التي يتدرب عليها الصائم أن الله سبحانه وتعالى عندما دعانا إلى أن نشارك ونساهم في فعل الخيرات تدريبا لنا فدعانا إلى أن نساهم في إفطار الصائم، فقال مرغبا: من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه لا ينقص ذلك من أجر الصائم شيء، كان كعتق رقبة، كانت الملائكة تصلي عليه، كانت الملائكة تسلم عليه، وكل هذه الأمور. فالصحابة قالوا: يا رسول الله، من منا يستطيع أن يحقق هذا الأجر العظيم؟ إنه إذن يحتاج إلى أضحية أو إلى ذبيحة كبيرة. فماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يدرك هذا الأجر وهذا الصواب بشربة ماء، يدرك بشق تمرة، يدرك بمذقة لبن. أيها المسلم الكريم، هذه هي روح التسامح وروح اليسر التي جاء الصيام لكي يغرس فكرها في قلب المسلم. هل عرفت بعض الصور التي يتدرب عليها الصائم لكي تغرس في المسلمين وفي الصائمين معاني الوسطية والتيسير؟ أشكر لك هذا التواصل، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.